كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والذكر الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا تشد الرحال إلا إلى ثلاثة مساجد: مسجد الحرام والمسجد الأقصى ومسجدي هذا. رئيس الحفل المبجل والضيوف الكرام والعلماء الأجلاء، إني أريد أن أتحدث أمامكم في هذه الحفلة المباركة الميمونة حول الموضوع المسجد الأقصى يناديكم. يا إخواني وزملائي، المسجد الأقصى بقعة مباركة، بقعة مشرفة، بقعة منورة، بقعة نيطت بها ذكريات نورانية، بقعة تتعطر منها نفحات إيمانية، نفحات دينية، نفحات ربانية، تتفتح بها الأزهار المتنوعة العطرة من الإيمان واليقين، بقعة مربوط بها تاريخنا المشرف، بقعة أسري بها حبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم، وعرج إلى رفيقه الأعلى، فهناك تكلموا من وراء حجاب وشاهد المناظر الغيبية من الجنة والجحيم. هذا هو المسجد الأقصى الذي بناه نبينا الجليل سليمان لعبادة الله وحده، وهو الكعبة الأولى التي توجه إليها المسلمون في عبادتهم وصلواتهم إلى أمد مديد، حتى أمر نبينا الخاتم بالاستقبال من القبلة التي بناها إبراهيم خليل الله: فولي وجهك شطر المسجد الحرام. لكن يا إخواني، هذه البقعة التي احتل عليها الغاشمون الظالمون، احتل عليها الباغون الكافرون، احتل عليها الذين غضب الله عليهم من القردة الخاسئين. يا إخواني، الأرض المقدسة اليوم ولدها العريق المجيد احتلت عليها إسرائيل غاشمة ظالمة، غاشمة جائرة، وإنها تبذل قصارى جهودها لهدم التقدس من المسجد الأقصى، وإنها تدس دسائس عميقة لإعادة الهيكل السليماني، إنها تؤامر مؤامرات خطيرة لهدم الكعبة المقدسة الأولى، فتحفر حفرات عميقة حولها لتزلزل أركانها من أصلها، إنها تدبر مخططات دهسة فتقيم فيها محافل الرقص والغناء، وتفتح أبوابها للعاريات الفاحشات، فتجول فيها باديات عن نحورهن وسيقانهن متنزهات كأنهن يتفرجن في مقام الخلاعة والفجور. والحكومة الإسرائيلية الغاصبة والقوات اليهودية تمهد السبل لإهانة تقدسها وإبادة وقارها الشامخ العالي، وهذا هو أكبر شغل لها وأعظم هدف لها. والحكومة الإسرائيلية اللئيمة متأسسة من أول يومها لتحقيق هذا الغرض المشؤوم. يا إخواني، هكذا تنامون وتكاسلون، هكذا تغافلون وتعارضون، فيمكن أن يهاجمكم العدو تباعا ومسلسلا بلادكم الإسلامية واحدة بعد واحدة ونوبة بعد نوبة. يا أيها الملوك والرؤساء للعالم الإسلامي، قوموا من سباتكم العميق واتركوا مصالحكم الذاتية والسياسية ورابطوا ثغوركم وشعائركم، وإلا تسرب عدوكم اليغد في صفوفكم ولا يمكن لكم الإخراج أبدا. كما كان القبض اليوم على المسجد الأقصى وأنتم ترون حسرة وندامة. وفي الأخير ندعو الله أن يوفقنا للمقابلة العظيمة والجهاد في سبيله لتعلو كلمة على المعمورة كلها ونسعد في الدارين، وما توفيقي إلا بالله.